بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإن كنت من فطرتي وجعلهن آخر ما تتكلم به قال فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم فلما بلغت اللهم ورسولك قال ونبيك الذي أرسلت. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الغسل وقول الله تعالى وإن كنتم جنبا فاستغفرون وقوله يا أيها الذين آمنوا إلى قوله عفوا غفورا. باب الوضوء قبل الغسل. وقال أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه أن عائشة لا يديه ثم يتوضأ كما يتوضأ به. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن جعفر عن كريم عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوءه للصلاة غير الليل وغسل الأذى ثم أفاض عليه الماء ثم نحى رجليه فغسلهما. هذه غسله من الجنابة وإمراته. وبه قال حدثنا آدم بن